السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمر الله سبحانه وتعالى الإنسان أن يسير في الأرض ليبحث في بداية خلق الكون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. ولما صار الإنسان في الأرض ونظر في بداية الخلق وصل إلى بعض الحقائق والنتائج. قد بين المولى عز وجل ذلك فقال: أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. كنا اتكلمنا في أول فيديو للقناة عن بداية نشأة الكون في ظل نظرية الانفجار العظيم لعالم الفلك البلجيكي جورج لوميت. هسيب لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. النهارده هنتكلم عن بداية نشأة الكون كما جاء في القرآن الكريم منذ أكثر من 1400 سنة، وهنشوف إذا كان ما جاء به القرآن الكريم عن بداية الكون هو نفسه ما أثبته العلماء في ظل نظرية الانفجار العظيم. عشان كده مهم جدا إن أنت تشوف فيديو بداية الكون ونظرية الانفجار العظيم عشان تقدر تتابع الفيديو ده معانا. بدأنا بنظرية الانفجار العظيم للوميت، واللي افترض فيها أن الكون بدأ بذرة أولية مفردة متناهية الصغر ذات كثافة وحرارة لا نهائية، انفجرت وانتشرت شظاياها على هيئة سدم ودخان شديد الكثافة والحرارة منذ حوالي 14 مليار سنة، وبعد ملايين السنين انخفضت درجات الحرارة تدريجيا وتكونت المجرات والنجوم والشموس والكواكب. وقال لوميت إن الكون بيتمدد وبيبتعد عن بعضه ومش ثابت، والعلماء أيدوا هذه النظرية بعد ما اكتشف عالم فيزياء الفلك إدوين هابل، واحد من أعظم الاكتشافات في تاريخ علم الفلك. لما هابل رصد لأول مرة ابتعاد المجرات عن بعضها بشكل مستمر وبسرعات هائلة عن طريق ظاهرة الانزياح للون الأحمر، وما يعرف بتأثير دوبلر إفكت، وإن الكون اللي العلماء قدروا يوصلوه لحد دلوقتي مستمر في توسع، ما وصلش لحد دلوقتي للحد الحرج اللي ممكن يؤدي للانهيار، أو بمعنى أدق إنه يرجع للذرة الأولية المفردة تاني، وده بيأكد إن الكون محكوم بضوابط بالغة الدقة والإحكام. الاكتشاف المهم ده بيأكد إن أجزاء هذا الكون كانت في الماضي متقاربة جدا من بعضها وملتحمة مع بعضها قبل بداية الانفجار العظيم، وده اللي أكد وعزز نظرية البيج بانج. لأنك لما تتخيل هذه المجرات وهي بتسير بالاتجاه المعاكس بسرعة هائلة بتقرب من بعضها البعض، كل ما قربت والتحمت مع بعضها البعض زادت كتلتها وزادت شدة جاذبيتها، كل ما زادت قوة الجاذبية ازداد التلاصق بينها حتى تتلاشى الفراغات بين النجوم المكونة للمجرات، كل ما يزيد ضغط الجاذبية على النجوم نفسها ويستمر الضغط حتى تكون كل المادة المكونة للكون في حجم الذرة، ثم يستمر الضغط إلى ما لا نهاية، يقل الحجم إلى ما لا نهاية حتى يصل الكون إلى العدم. سنة 1989 أرسلت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا قمرها الصناعي، واللي أرسل بعد 3 سنوات معلومات دقيقة تؤكد نظرية الانفجار العظيم، وده كان بعد ما أرسلت المحطات الفضائية السوفيتية معلومات تؤيد نظرية الانفجار العظيم سنة 1986. ولعل النتائج اللي وصل ليها العلماء بعد دراسة سنوات طويلة واستخدام أحدث الأجهزة العلمية تكون قريبة من الآيات اللي أشار إليها القرآن الكريم. قال الله تعالى عن بداية نشأة الكون: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. بعض العلماء فسروا هذه الآية بأن السماوات والأرض بما تحويه من مجرات وكواكب ونجوم اللي بتشكل مجموعها الكون اللي بنعيش فيه كانت في الأصل عبارة عن كتلة واحدة ملتصقة. معنى كلمة رتقا أي ملتصقتين، إذ أن الرتق هو معناه الالتصاق، ثم حدث لهذه الكتلة الواحدة فتق. معنى كلمة فتق يعني انفصال، وتكون بعد الانفصال المجرات والكواكب والنجوم. بعض العلماء قالوا أن السماء والأرض كانت ملتصقتين ففصل الله بينهما بالهواء، ثم فصل السماء إلى 7 سماوات والأرض إلى 7 أراضين، ثم فتق السماء فنزل المطر وفتق الأرض فخرج النبات. البعض الآخر قال إن السماء كانت رتقا أي مسدودة لا تمطر، فتق الله السماء فأمطرت، وكانت الأرض مسدودة لا تنبت فأخرج الله منها النبات. والدليل على ذلك قول الله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. وبما أن الانفجار بيكون في العادة شيء مدمر وتنتشر شظاياه بطريقة عشوائية، لأن التسمية الدقيقة لهذه العملية ليست الانفجار وإنما هي الفتق كما جاء في القرآن الكريم، إن هذه العملية تمت وفق توازنات وحسابات غاية في الدقة والإحكام، وبذلك فإن القوة التي أحدثت هذه العملية وخططت لها لن تكون إلا قوة عظيمة ما دامت قد أحدثت شيئا عظيما. ولماذا لا يسأل مكتشف هذه النظرية ومؤيدها عن محدث الانفجار وعن موجد هذا الكون؟ كيف يمكن الانفجار العشوائي أن يخلق كونا منظما بهذه الدقة الفائقة؟ أما عن اتساع الكون فإن الله سبحانه وتعالى أخبرنا في كتابه فقال: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
والآية تشير أن الكون المعبر عنه بلفظ السماع هو في حالة توسع دائم، يدل على ذلك لفظ لموسوعون، وهو اسم فاعل بصيغة الجمع لفعل أوسع، وهو يفيد الاستمرار. ووجه الإعجاز في هذه الآية لفظ لموسوعون الذي يفيد أن الكون في حالة توسع مستمر في الماضي والحال والمستقبل. أما بالنسبة للحالة الدخانية للكون بعد الانفجار العظيم مباشرة، ففي عام 1964 اكتشف العالم أرنو بنزياس وروبرت ويلسون الخلفية الإشعاعية للكون المدرك، واللي كان دليل إضافي يعزز نظرية الانفجار العظيم. والاكتشاف ده كان السبب في منحهم جائزة نوبل في الفيزياء عام 1978، واللي ليه أهميته في علم الكون الفيزيائي. وتفسر نظرية الانفجار العظيم هذه الإشعاعات الكهرومغناطيسية الموجودة في كل مكان من الفضاء المدرك في هذا الكون، لأن الكون عندما كان صغيرا جدا وبعد الانفجار العظيم كان شديد الحرارة، وكان يملأه دخان ساخن جدا موزع توزيعا متساويا في جميع أنحائه، لأن مكونات ذلك الدخان كان من بلازما الهيدروجين، أي بروتونات والإلكترونات حرة من شدة الحرارة وعظم الطاقة التي تحملها. وبدأ الكون يتمدد ويتوسع، وعندما انخفضت درجة حرارة البلازما إلى الحد الذي تستطيع البروتونات والإلكترونات الاتحاد مع بعض وكون ذرات الهيدروجين. ويرى علماء الفيزياء النظرية والفلكية أن الدخان الكوني كان خليطا من الغازات الحارة المعتمة التي تتخللها بعض الجسيمات الأولية للمادة وأضداد المادة. في يوم 8 من نوفمبر سنة 1989 أطلقت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا مركبة باسم مكتشف الخلفية الإشعاعية للكون، ارتفعت إلى مدار حول الأرض يبلغ ارتفاعه 600 كيلومتر فوق مستوى سطح البحر، عشان تقيس درجة حرارة الخلفية الإشعاعية للكون، وتقيس كل من الكثافة المادية والضوئية والموجات الخلفية في الكون المدرك، بعيدا عن تأثير كل من السحب والملوثات في المناطق الدنيا من الغلاف الغازي للأرض. وأرسل هذا القمر الصناعي قدر هائل من المعلومات وملايين الصور آثار الدخان الكوني الأول الذي نتج عن عملية الانفجار العظيم للكون من على بعد 10 مليارات من السنين الضوئية. وأثبتت تلك الصور أن هذا الدخان الكوني في حالة معتمة تماما تمثل حالة الظلام التي سادت الكون في مراحله الأولى، ومرور الكون بمرحلة الدخان التي سادت أرجاؤه بعد الانفجار العظيم يتوافق مع قول المولى عز وجل: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وفي هذه الآية عبر القرآن الكريم على هيئة الكون في بدايته على أنه دخان، وهذه الكلمة وحدها تعتبر تعبيرا علميا دقيقا عن حقيقة تلك المرحلة من عمر الكون، وتختصر جملا من فقرات يكتبها العلماء اليوم للتعبير عن تلك المرحلة. ونحن هنا لا نفسر آيات القرآن الكريم بنظرية الانفجار العظيم أو نسقطها على آيات لأنها نظرية فردية وليست حقيقة علمية، مثلا كروية الأرض ودوران الأرض حول نفسها زي ما جاء في القرآن الكريم من 1400 سنة. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. لأن نظرية الانفجار العظيم ما زالت نظرية فردية، وممكن بعد فترة من الزمن اكتشف العلماء أشياء تطيح بنظرية الانفجار العظيم تفترض نظرية جديدة، كما طاحت نظرية الانفجار العظيم بنظرية الحالة الثابتة للكون. ده غير أن ليها معارضين من العلماء اليوم أدلتهم العلمية، ده غير أننا لا نعلم مراد الله من آياته، ولم يشهدنا الله خلق الكون كما أخبرتنا الآيات، وسيبقى نشأة الكون في علم الله الواحد. لكن من الممكن أن يكون ما توصل إليه العلماء من علم هو بفضل ما أتاحه الله من علم العبادة للتفكر وأعمال الكون، عشان يكون دليل يدحض ادعائهم بأن الكون خلق بالصدفة وليس له خالق مطلق. هذه النظرية وإن دلت على شيء فإنها تدل على أن الكون له خالق. أما مصير هذا الكون فيتوقع العلماء أن سرعة توسع الكون تتباطأ مع الزمن، حيث تشير الحسابات الرياضية لأن التمدد بعد الانفجار العظيم كان بمعدلات أعلى بكثير مما هي عليه الآن. مع تباطؤ سرعة التوسع ستتفوق قوة الجاذبية على قوة الدفع إلى الخارج، وده هيؤدي لاندفاع المجرات والمادة والطاقة نحو مركز مفترض للكون، فيبدأ الكون بالانكماش والانطواء على ذاته بسرعة هائلة، ويطوي معه كل من المكان والزمان ويتجمع في نقطة واحدة متناهية في الصغر، ويعود إلى الحالة الأولى التي بدأ منها، وهو ما يعرف في علم الكون الفيزياء بالانسحاق العظيم بيج كرانش، وهي عملية معاكسة لعملية الانفجار العظيم. قد يكون هذا السيناريو الذي توقعه العلماء لنهاية الكون قريب من معنى الآية الكريمة في سورة الأنبياء. قال تعالى: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
من الأمور المعجزة حقا أن القرآن الكريم اللي نزل قبل 1400 سنة سبق كل المعارف الإنسانية بالإشارة لأهم النظريات التي توصل إليها العلم الحديث في نشأة الكون ومصيره ومختلف العلوم الأخرى. وهنا ألا يحق لنا أن نتوقف ونسأل من هو مصدر هذه الآيات ذات الحقائق الكونية والعلمية المذهلة؟ بل ويذهب القرآن العظيم إلى أبعد من ذلك، ويقرر أن الذين يكتشفون هذه الحقائق العلمية هم المكذبون بهذا القرآن، وهم الذين سيرونها أولا. فتأمل معي ماذا تقول هذه الآية الكريمة. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. في النهاية لا يسعنا إلا أن نقول سبحان الله العظيم منشئ هذا الكون العظيم بديع السماوات والأرض، لا يعلم أسرار بداية ونهاية هذا الكون إلا هو، وما نعلمه نحن حتى الآن ما هو إلا نقطة في بحر علمه وبإذنه. وأخيرا بدعوكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة، وشوفوا فيديوهاتنا القديمة. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير. لو حد ليه آراء جديدة في الموضوع ده أو عايز يصحح لي معلومة شايف إنها غلط شاركنا في التعليقات عشان كلنا نستفيد. اللهم إن كان من خطأ أو نسيان فمني ومن الشيطان، وإن كان من توفيق فمن الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.